مرحبا بكم يا أصدقائي، لقد رجعت لكم أنا وأمي وليس أبي وأخي هنا في البيت، ونحن سوف ننتظرهم لكي يأتي، وسوف نقول لهم أننا رجعنا في وقت المناسب، وسوف أفرجي لكم البيت، وسوف أعرف على بيتي. أريكم بيتي. سوف أريكم على بيتي الجميل. سوف أريكم. سوف أريكم على بيتي الجميل. يلا. مثل ما تشوف، مثل ما كنتوا شايفين، هون الباب، وهون الأشجار اللي أنا زارعهم، وهون، وهون إنه هون الورود اللي زرعهم بيي، وهذا الورود الحمر اللي رح أجيب لهم المعلم الفرنسي اللي أنا بحبها. وهيك إنه حلوين هيك. وهي شجرة صنوبرة، في واحد رفيع بيقدر يطلع عليها وبيعرف كتير انه ينزل بدون ما يوقع على الحدا. يلا خلينا نتجه لفوق. ايه، ومثل ما تشوفون هاي الشجرة اللي ما عليها ورود، هيدي النوبة. ايه، هلا خلينا نروح افرجيكم من فوق. يلا خلنا. احمل، تعال احمل معي. ايه يلا. احمل هذا. يلا. ما في سنة كلهم. انت اشتريتيهم من السوبر ماركت؟ ايه يلا. ايه، رح اعرفكم على البيت اللي جوا، اللي هن اشترونا اياه بكم دولارات. ايه، رح فرجيكم على ال set up اللي عندي اياه. هون هون السعر تبع الكهرباء، وهون هن، وهون إذا القطع الكهرباء ما منا ماشي بنجي ندورها. هلا هاي الشجرة هي هيدي جبناها، والله الصراحة طولنا فيها، أخذنا كتير وقت منه تحت نعمله. ايه، وهون السجادات اللي هن اشترونا اياه بكم دولارات وهيك انه يعني. وهون الباب اللي عاديين هيك هيك. اما وصلنا للبيت لفوق، وهلا رح فرجيكم اياه. ايه، مثل ما انتم شايفين هون السور تبع العذراء تبع المصباح الوردية، وهون تبع يسوع، يا يسوع أنت أثق بك. ايه، وليكو هون التلفزيون هذا. ايه، هون الكنباية، وهون الكنباية، هون شوفوا لها هيدا هيك. وهون المطبخ، هون المطبخ اللي أنا نحن نسكن فيه ونعيش فيه، إنه شو بدنا منه هالمطبخ. ايه، وهون الحمام، وهونيك في حمام. هون الغرفة تبع أمي وأبوي، وهون غرفتنا أنا وأخي. نحط أغراضنا هيك، تيابنا وتياب بينا وتياب أمنا، وإذا هيك ما رح فرجيكم عرفنا. ايه، هون تبع الكمبيوتر اللي هذا مشان هيدا ال set up. وهون في غرفة جديدة، صالون جديد مثل ما انتم شايفين. wow والله والله حلو. والله حلو. وان شاء الله تكونوا استمتعوا معنا، وحطوا like و subscribe. ومعكم جورج stop man، انا واخي من قناة فيس وجورج stop. يلا كده. До свидания. لا. До свидания.